السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الفيديو اللي قبل كنا شفنا سينيماتيك دو كونتاكت، وشفنا كيفاش الا كان عندنا جوج سوليد وكانت بيناتهم واحد النقطة، يعني جوج سوليد كاين بيناتهم واحد الاتصال في واحد النقطة. دروكا غنشوفوا واحد المفهوم جديد اللي غيكون باعتماد على المفاهيم اللي شفناهم في الفيديو اللي قبل، اللي هو الفيتاس دو غليسمون. فيتاس دو غليسمون glisseur مون. مزيان. ديفينيسيون. شنو هي الفيتاس دو غليسمون؟ ديفينيسيون: la vitesse de glissement d'un solide S1 sur S2 au point I et la vitesse de I1 par rapport à R2. واش كتعني هاد الجملة هادي؟ كتعني بلي I appartement S و I1 R2 lié à S2. هذا هو. يعني شنو هي الفيتاس دو غليسمون؟ الا جينا كديروا واحد النوطاسيون ديالها، شنو هي في جي ديال S1 بارابور ا S2، واللي كتساوي في ديال I1 بارابور ا S2 ولا في ديال I1 بارابور ا R2 افيك ان R2 هو الغوبير اللي ليي في S2، اولا ممكن نكتبوها هي في ديال I appartement S1، حيتاش I appartement S1 ما هي الا I1 بارابور R2 او لا S2 نفس الحاجه. حنا غنديروا واحد غنفترضوا بلي كاين عندنا اون كونسيدير بلي كاين عندنا واحد R0 ابسولي و R2 غولاتيف. باغيين حنايا ندرسوا من نديروا دراسه ديال واحد كيفاش غنحسبوا الفيتاس دو غليسمون. مثلا عندنا بحيث ان عندنا S1، مثلا عندنا واحد S1 وهنايا هذا هو S2، هذا S1 وهذا S2. كون كاين عندهم في واحد البوان اي، هنا كاين عندنا I1 وهنا كاين عندنا I2. كاين عندنا واحد الغوبير R0 وكاين عندنا هنايا هذا هو الغوبير غولاتيف اللي هو R2 اللي مرتبط ب بالسوليد S1. هنا كاين عندنا واحد الغوبير R1 اللي مرتبط بالسوليد R1. مزيان. الا جينا نشوفوا شنو هو الفيتاس، بينا حنايا نشوفوا الفيتاس ديال اشنا هي ديال بوين اي ان ابارتمون. يعني هذه ممكن نكتبوها بحال هكا، نكتبوا اي ان نفس الحاجه بارابور R0 R2. يعني هذه هي الفيتاس ابسولي ديال بوين في البوين اي. اش كتساوي؟ هي حيت اشنا هي في ديال I ان appartement S1 par rapport à R2 plus la vitesse de l'entraînement ديال I1. هذه الفيتاس غولاتيف، وهذه الفيتاس غولاتيف ما هي الا الفيتاس دو غليس هنا عفوا هنا او زيرو، حيتاش هنا هذه لا فيتاس ابسولي حيتاش حنا كنديرو بارابور R0. هنا بارابور R2 هذه هي الفيتاس دو غليسمون. او الفيتاس دو لونطريلمون، اشنا هي الفيتاس دو لونطريلمون؟ الاكسبيريونس ديال الفيتاس دو لونطريلمون دو I1 ما هي الا الفيتاس ديال O2 ابارتمون مع O2 هو الغوبير غولاتيف ابارتمون S2 بارابور R0 بلس اوميغا ديال S2 بارابور R0 فيكتوريال O2
I1. مزيان. إلا جينا نديرو لو فورميل الغولاسيون دو فاريون باش نعوضو هذا، باش نديرو الغولاسيون دو فاريون شنو هي دابا في ديال O2 ابارتمون S2 بارابور R0 شحال كتساوي؟ باش نديرو هذيك الغولاسيون خصنا واحد لي بوين حتى هي كتنتمي لهاد لو سوليد S2 و البوين اللي كتنتمي لهنا هي I2. دونك هي في ديال I2 appartement S2 par rapport à R0 plus oméga dial S2 par rapport à R0 vectoriel I2 O2 I2 O2. غنجو غنعوضو التعبير ديال O هنايا. اش غيولي عندنا؟ غيولي عندنا V ديال O الفيتاس ديال دو لونطريلمون ديال I1 ما هي إلا V ديال I2 appartement S2 par rapport à R0 plus أوميغا. أنا غنعمل هنا بأوميغا باسكو أنا هنايا إلا جيت لهنايا غنعمل بأوميغا. اش غيبقى ليا؟ بيبقى ليا هادو. إذا أوميغا فيكتوريال، إذا أوميغا ديال S2 par rapport à R0 vectoriel I de O2 plus O2 I1. واللي غتعطيني التعبير ديال فيتاس دو لونطريلمون دو A 1 هي اش؟ هي V ديال I2 appartement S2 par rapport à R0 plus oméga ديال S2 par rapport à R0 vectoriel I2 I1. مزيان. عندنا حنايا في واحد لانستون تي الكا اللي نديرو فيها الدراسه نتاع هادشي كلشي واللي غنخدمو فيها من الان وصاعدا هي واحد الحاله. هي اننا عندنا واحد لانستون تي عندنا I1 إيكالا I2 إيكالا I. وفي هاد الحالة هادي إلا كانت عندك I1 إيكالا I2 يعني أن هادي I. دونك هنا I2 I1 غيكون كيساوي زيرو حيتاش كلشي هادشي متساوي. دونك إلا كان هادشي كيساوي زيرو يعني أن التعبير كلشي غيمشي لنا زيرو. غيبقى لنا الفيتاس دو لونطريلمون دو I1 ما هي إلا الفيتاس ديال I2 appartement S2 par rapport à R0. مزيان. غنجيو نعوضوها في التعبير اللي كان عندنا قبل. اش اللي كان عندنا؟ كان عندنا فيتاس ديال I1 appartement S1 par rapport à R0 هذه هي فيتاس ابسولي ديال I1 في هذه هي الفيتاس. حيت شنو هي الفيتاس دو غليسمون؟ حنايا اش كنقلبوا الفيتاس دو غليسمون هي S1 par rapport يعني هي I1 par rapport appartement S1 par rapport à S2 اللي هي هذه هي فيتاس ديال I1 appartement S1 par rapport à R2 هذه هي الفيتاس دو غليسمون. هذه فيتاس ابسولي بلس الفيتاس دو لونطريلمون اللي هي في هذه الحاله الفي ديال I2 appartement S2 par rapport à R0. مزيان. دونك حنايا باش نخرجوا الفيتاس ديال الغليسمون اللي كنقلبوا عليها غتولي عندنا التعبير ديال الفيتاس ديال الغليسمون في دو غليسمون واللي هي I1 appartement S1 par rapport à R2 هي V ديال I1 appartement S1 par rapport à R0 moins V ديال I2 appartement S2 par rapport à R0. ممكن تكتب على هذه الحالة، ممكن نكتبوا هذا ولا ممكن نديرو اور، ممكن نكتبوا بلي في ديال جي ديال S1 par rapport à S2 هي الفيتاس ديال I. مادام ان في هذه الحالة هذه كنهضروا بان I إيكالا I2 إيكالا I. دونك appartement S1 par rapport à R2
بارابور ا R0 عفوا موان في ديال اي ابارتمون S2 بارابور ا R0. اصلا اي ابارتمون S1 ما هي الا اي1، لان حيتاش عندنا اي1 و اي بحال بحال في هاد الحاله نتاع لانستون، يعني كلشي الدراسه اللي غتجي من بعد غتجي في هاد. وهذا هو التعبير ديال فيتاس دو غليسمون. ندير واحد الغومارك. في ديال الفيتاس دو غليسمون ديال S1 بارابور S2 هي الفيتاس ديال I ابارتمون S1 بارابور S2 واللي كتساوي الفيتاس ديال I ابارتمون R1 بارابور R2. هاد نفس الكتابة، حيتاش اشنا هو R1 ما هو الا لو روبير ليي في S1 R2 هو الروبير ليي S2. مزيان. واحد الحاجه اخرى، واحد الملاحظه، شنو هي الفيتاس دو غليسمون. الفيتاس دو غليسمون اللي كتكتب على هذا الشكل ما هي الا واحد الفيتاس، ما هي الا اش. دابا شوفوا معايا هاد الفيتاس هادي كيفاش دايره، اي كتنتمي ل R1 بارابور R2. يعني هنا اش كنديروا، هذه ما هي الا الفيتاس دو لونطريلمون، بحيث ان عندنا ام كتنتمي ل S1. دونك كملاحظه la vitesse de glissement ما هي إلا الفيتاس de l'entraînement. مزيان. غنديرو حنايا نديرو هذيك الغولاسيون دو فاريون فهاد غنديرو هاد الغولاسيون دو فاريون ونطبقوها في حالات مثلا فهاد الفيتاس دو غليسمون. يعني اشنا هي الفيتاس دو غليسمون، فيتاس ديال اي ابارتمون S1 بارابور S2. ندخلو واحد البوان مثلا نسموها مثلا ام ابارتمون S1 بارابور S2. هاد البوان هادي ضروري خصها تحقق واحد الشرط، ام ابارتمون S1. يعني الا ما كانت ام كنتمي S1 ما غاديش نطبقوا على، يعني ضروري خصها هاديك ام تكون كنتمي ل S1 بلس اوميغا ديال S1 بارابور S2 فيكتوريال ام اي. مزيان. هاد العلاقه هادي غنبقاو نستخدموها مزيان وبزاف في ليكزيرسيس. يعني غيكون عندنا واحد لي بوين مثلا معروفه واحد لي بوين لا، غنقدروا نخرجوا الفيتاس دو غليسمون بهاد الطريقه. عاوتاني عندنا واحد الحاجه اخرى، الفيتاس دو غليسمون ديال S1 S2 ايغالا هي الفيتاس ديال I ابارتمون S1 بارابور S2 اللي كتساوي الفيتاس ديال I ابارتمون S1 بارابور S2 moins la vitesse ديال I appartement à S2 par rapport à S0. إلا كانت عندنا مثلا في واحد الحالة، مثلا عندنا واحد، هذه هي التعبير اللي كنعرفو اللي حصلنا عليه. مثلا عندنا واحد الحالة، مثلا واحد لا تيغ، يعني تيغ هي الأرض، وكاين عندنا واحد لابال. لا تيغ كي دايرة فيكس، دونك R2 كيفاش داير فيكس. يعني في هذه الحالة اش كتعني بكل بساطة، إلا كان عندنا سي S2 I فيكس دون R0، يعني كان عندنا واحد الغوبير R0 بيكون مرتبط مع الأرض R0. إلا كان عندنا فيكس فيه اش كيعني بكل بساطة في ديال I ابارتمون S2 بارابور R0 يلا 0. هنا غيبقى عندنا هي الفيتاس دو غليسمون ديال S1 بارابور S2 بهاد العلاقة اللي كاينه عندنا هنايا غتبقى كتساوي هي في ديال I ابارتمون S1 بارابور R0، حيتاش هادي ايكالا 0. مزيان. وكاينه واحد الحالة أخرى فاش كيكون عندنا الفيتاس ديال غليسمون ديال S1 بارابور S2
إيكالا زيرو اش كتسمى؟ كتسمى بكل بساطة غولمون، يعني سمعتو في التمارين غولمون سون غليسمون. عارفو بلي راه الفيتاس ديال الغليسمون إيكالا زيرو. وإلا كانت الفيتاس إيكالا زيرو، الفيتاس دو غليسمون إيكالا زيرو، يعني إلا كان هادشي إيكالا زيرو، إلا كان هادشي إيكالا زيرو، هادشي كيعني بلي في ديال إي أبارتمون اس ان بارابور ار زيرو كتساوي هي في ديال إي أبارتمون اس دو بارابور ار زيرو. واحد الملاحظة أخرى إلا في هاد الحالة هي نكتبوها هنايا، في ديال إي أبارتمون اس ان بارابور اس دو كتساوي موان في ديال إي أبارتمون اس دو بارابور اس ان. كنتمنى يكون الشرح واضح وبسيط ويكون استوعبتو. بون شانس.